السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد من دروس اللغة الفرنسية لاجتياز مباراة التعليم. كيف ما كتشوفوا في العنوان، اليوم درس جديد اللي هو l'écriture des nombres. ندخلوا مباشرة في الدرس. الأنواع ديال لي نومبر كاينين جوج، لي نومبر كاردينو et لي نومبر اوردينو. غنشوفوا كل واحد باش كيتميز. لي نومبر كاردينو هما الأعداد التي تشير إلى الكمية. Ce sont les nombres qui indiquent le nombre، يعني العدد أو المجموع، ou bien indique la quantité، الكمية. نشوفوا مثال، مثلا 4 invités. 4 ضيوف يعني الكمية شحال من ضيف. 4 invités، هاد شحال هي لو نومبر، لا كونتيتي، الكمية. لا كونتيتي بحالاش هي اللي غنشوفوها دابا في لا فراز الناجية. مثلا 200 باج. هنا فين عندنا المثال ديال لا كونتيتي، كنسموها الكميه ديال الصفحات. هنايا 4 انفيتي، لو نومبر دي انفيتي، لو نومبر دي انفيتي. 200 باج، لا كونتيتي دي باج. متفقين؟ ندوزو لي نومبر اوردينو. لي نومبر اوردينو، هاد اوردينو من جات او ار دي، جات من اوردر. دونك لي نومبر اوردينو هما الاعداد التي تشير إلى الرتبة أو الترتيب. Ce sont les nombres qui indiquent l'ordre أو لا le rang أو لا le classement. هي الأعداد التي تشير إلى الرتبة أو الترتيب، le classement. وهاد أوردينو كيف ما قلت لكم جات من ordre. هاد او ار دي جات من كلمة ordre. دابا نشوفو مثال على هاد لي نومبر اوردينو. مثلا le premier joueur. شوفوا مثال آخر. هاد بروميي عدد. لا دوزيام. La deuxième fille par exemple. La deuxième fille. مثال آخر. La page 200. شوفوا كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا لي نومبر اوردينو كيتكتبوا يا اما هكا، لي نومبر فيهم هاد السيفيكس اي ام اولا بحال هكا اي او ار، بروميي دوزيام تروازيام كاتريام، اولا كيتكتبوا اعداد عاديه سو لا فورم ديال لي نومبر كاردينو بحال 200. وهنايا درت لكم اكسبري هاد لي زيكزامبل تاع لا باج 200 و 200 باج باش تفهموا الفرق ما بين كاردينو و اوردينو. هنايا درت 200 باج، الا قريتوها 200 باج يعني الكميه ديال لي باج 200 باج. ولكن هنايا قلبت لا فراز وكتبت لا فراز 200، الصفحه رقم 200. يعني هنايا كنقولوا لو كلاسمون ديال لا باج ماشي الكميه. هنايا ما عندناش لا كونتيتي نهائيا، عندنا لو كلاسمون. فاهمين؟ اذا لي نومبر اوردينو كيتكتبوا على جوج اشكال، يا اما بحال هكا اولا كيتكتبوا على صيغه اعداد كاردينو اولا بحال هكا. عندهم جوج ديال الانواع ديال الكتابه لي نومبر اوردينو. دابا من بعد ما شفنا لا ديفينيسيون ديال لي نومبر كاردينو اي لي نومبر اوردينو، دابا غنشوفوا اول قاعده كاينه في هذا الدرس اللي هي لو تري دونيون. امتى كنستعمل
هاد التري دونيون كيتستعمل مع لي نومبر كومبوزي، الاعداد المركبه. الوغ كيتستعمل اولا مع لي نومبر inférieur à 100. كيتستعمل مع الاعداد المركبه اللي صغر من 100. هنا نشوفوا مثال، ها مثلا 17. دونك هنا عندنا تري دونيون. تري دونيون هي هاد التيغي هادي 17 مثلا 52 2. فوالا تري دونيون كنديروها وسط منهم. ها مثلا 18 33 فوالا. ومن بعد عندنا لي نومبر qui se terminent par 1. Les nombres se terminant par par 1. فاش كيكونوا عندنا الاعداد اللي كيساليو ب 1 اشنو كنديروا؟ اون اجوت لا كونجونكسيون اي. هاد لا كونجونكسيون كنديروها في بلاصه تري دونيون. on ajoute la conjonction et à la place du trait d'union. من احسن تاخذوا ورقه وسيلو وتكتبوا هاد القواعد، تاخذوا دي نوت. شوفوا اكزامبل 21. كاع الاعداد اللي كيساليو ب 1 20 et 1 يعني في بلاصه تيغي كنديروا 1. 31 41. شفتوا في بلاصه تيغي كنديروا اي كاينين استثناءات، جوج ديال الاستثناءات اللي هما 81 و 91. العدد 81 والعدد 91 نديرو صوف باستثناء صوف 81 91. كيفاش كنكتبوهم؟ هاد 81 و 91 حتى هما كيساليو بواحد، حتى هما داخلين في هاد الحاله ديال لي نومبر كي سو تيرمين باغ 1، حتى هما كيساليو بواحد، ولكن ما كنديروش ليهم لا كونجونكسيون اي، ما كنديروهاش. كنديروا هاد تري دونيون كاينه في الحاله الاولى، كنديروا ليها تري دونيون. كيفاش كنكتبوها؟ 80 نديرو تري دونيون. 91 80 11 91. دونك ما كنديروش اي وكنديرو دي تيغي تري دونيون. دابا ندوزو لاكور دي نومبر كاردينو. هاد لي نومبر كاردينو ما كيتغيروش جينيرالمون، دونك il ne varie pas، ما كيتغيروش il ne varie pas sauf باستثناء شنو؟ باستثناء لو نومبر 1 و 20 و 100. هاد الاستثناءات 1 20 100 ils prennent
كنعطوهم اس ils prennent اس زعما البلوريال كنرجعوهم في البلوريال dans certains cas في بعض الحالات dans certains cas هاد لي كا هما اللي غادي نشوفوهم دابا كاينين 3 ديال الحالات 3 كا هما اللي غادي نشوفو دابا الحالة الأولى ils doivent être multipliés هنا نشوفو كيفاش ils doivent être multipliés زعما هاد 20 و 100 خاصهم يكونوا مضروبين في شي عدد آخر multipliés exemple 400 alors هاد 400 إلا كتبناها بالأعداد هي 4 fois 100 وهاد 100 غادي نزيدوها اس حيت ملتيبليي في 4 إلا كانت عندنا قلبنا هادي 104 درنا 104 ما كتبقاش عندنا ملتيبليي ما كيبقاوش ملتيبليي هادي راه هي 104 100 زائد 4 ما بقاتش ملتيبليي 100 4 في 100 دونك إلا كانوا ملتيبليي بحال هكا بحال هاد المثال الأول دونك هاد 100 كتاخد اس نشوفوا الحالة الثانية الحالة الثانية ils doivent هاد إيل كترجع على 20 و 100 غنشوفوها بوحدها إيل كترجع على 20 و 100 الحالة الثانية ils doivent terminer le nombre بحالاش ناخدو مثال 80 دونك 20 جات في الاخر غادي تاخد اس جات في الاخر ديال لو نومبر elle termine le nombre donc غتاخد ان اس مثلا مثال اخر 1100 هاد 100 جات في الاخر ديال العدد كله دونك غتاخد اس دونك هذا هو لو دوزيام كا الحالة الثالثة ils ne doivent pas indiquer le rond ما خاصهمش يشيروا للترتيب ils ne doivent pas indiquer le rond بحالاش exemple 200 pages إلا خدينا هاد المثال 200 باج هاد 200 غنعطو 100 اس علاش عطيناها اس حيت 200 باج تشير الى الكميه لا كونتيتي لا تشير الى الرتبه او الترتيب في حين الا كان عندنا هاد المثال الا قلبنا هاد الجمله درنا مثلا لا باج 200 هنا كيولي عندنا ترتيب هنايا في هاد المثال كيولي عندنا ان رون اولا ان كلاسمون دونك هنايا 100 ما غنعطوهاش اس دونك في اتونسيون لهاد ليكزامبل دونك هادو هما لي 3 كا اللي خاصنا نردو ليهم البال الا كانوا عندنا كنأكورديو 20 et 100 وكنزيدو ليهم اس لو بروميير كا هو هذا يكونوا ملتيبليي لو دوزيام كا يكون في الاخر ديال لو نومبر et لو troisième كا ne pas indiquer le rond شفنا لاكور ديال 120 دابا بقى لنا لاكور ديال 1 القاعده ديالو هو انه il varie seulement en genre
il varie seulement en genre. حنا نشوفوا أمثلة كيفاش. Exemple 30 et un chien. هنايا واخا عندنا chien في البلوريال ما كنديروش ليها اس، ما يمكنش نديرو لها، ما يمكنش نرجعوها في البلوريال، كتكون بحال هكا ماسكولين. اما الا كان عندنا شيان فيمينا شنو كنديرو في العدد 30 نفس العدد ونأكورديو 30 اي اون شيان. دونك هنا رجعناه فيمينا، حيت هنايا عندنا شيان فيمينا، هنا كان ماسكولين درنا ليه مني رجعت فيمينا درنا ليها اون. دونك القاعده ديال سامبل كيتبدل غير في لو جونغ هي اما ماسكولين اما فيمينا. فوالا دابا ندوزو لاخر فقره في الدرس اللي هي لاكور دي نومبر اوردينو. كيف ما قلنا قبل لي نومبر اوردينو فيهم عندهم جوج ديال لي فورم ديال الكتابه، كياخذوا لا فورم ديال لي نومبر كاردينو اللي هي 1 2 3 لا فورم العاديه، كياخذوا لا فورم الثانيه اللي كتسالي بالسيفيكس ام. بحال مثلا هاد دو كتولي فيها دوزيام فيها لو سيفيكس ام. ان كتكون مختلفه عليهم بوحده اللي هي كنديروا ليها بروميي. هاد لي نومبر اوردينو كيتبدلوا اون جونغ اي اون نومبر، يعني كيكون فيهم سينغولير و البلوريال و الماسكولين و الفيمينين. دونك il varie كيتبدلوا اون جونغ اي اون نومبر. بحال هاد بروميي الفيمينين ديالها بروميير فيمينين، و الا بغينا نرجعوا بلوريال كنزيدو ان اس. دوزيام حتى هي الدوزيام كتبقى هي نفسها في الفيمينين والبلوريال، في الفيمينين والماسكولين هذا. ولا بغينا نديرو لا بلوريال كنديرو اس. troisième نفس الشيء، troisième quatrième. هنا هاد 4 هاد او كنحيدوه وكنديرو كنكتبو لو سيفيكس ام اي لاكسون ام. cinquième كنزيدو هاد او، هنا او ما عندناش كنزيدو او. هنا 4 حيدنا او وهنا 5 زدنا او. cinquième sixième septième huitième وهنا 9 كنبدلو اف كنبدلوها بفي، neuvième اف كتبدل بفي. اي ديزيام كنزيدو لها داك السيفيكس عادي، وكيتعاودوا نفسهم في الفيمينا كنزيدو غير ان اس. واخيرا نشوفوا رابيدمون هاد لي 3 نومبر، هاد الاعداد الكبار اللي في البلوريال كنزيدو ليهم ان اس فاش كيكون عندنا البلوريال. هادو سو سون دي نون pluriel. Ce sont des noms communs. في البلوريال كنزيدو لهم اس عادي. دونك ce sont des noms communs et variables. هذا هو الدرس دaujourd'hui. نتمنى يكون الشرح واضح وبسيط. شكرا على التتبع ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.